السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. في الفيديو تاع اليوم خدمت لكم على واحد l'application بسيطة في l'Excel باش تسهل عليكم تحسبوا les cotisations CNSS و AMO. فيكفي انكم تدخلوا salaire brut وتشوفوا واش بغيتو تعرفوا ال cotisation CNSS ديال part patronale ولا salariale، شحال كتخلصوا في l'AMO وشحال المشغل كيخلص عليكم في l'AMO، وتقدروا تلقاو حتى ال total. غنشوفوا كيفاش تخدم هاد l'application، وبطبيعة الحال ال fichier Excel غنخليه لكم في ال description باش تيليشارجيوه. دابا نشوفوا كيفاش نخدموا فيه. هنا غندخلو salaire brut اللي بغينا نحسبوا les cotisations ديالو ما يفوتش 6000 درهم، ندخلو مثلا 3000 درهم. الى بغينا نحسبوا cotisation CNSS، هنا ال cotisation CNSS اللي غيخلص الاجير، وهنا ال cotisation CNSS اللي غادي يخلص المشغل، وهنا ال total ديالهم بجوج. نكليكيو على cotisation CNSS. هاد ال montant هو اللي غيخلصو الاجير، هاد ال montant غيخلصو المشغل، وهذا ال total ديالهم بجوج. هادي بالنسبة لل cotisation CNSS. اما لا بغينا cotisation AMO، نكليكيو cotisation AMO. الاجير كيخلص 67.8، المشغل 123.30، وال total ديالهم 191.10. اما بالنسبة لبغينا نعرفوا ال total ديال les cotisations اللي كيخلص الاجير وال total ديال les cotisations اللي كيخلص المشغل، غنكليكيو هنا total CNSS AMO. هنا total اللي كيخلص الاجير بين CNSS و AMO 202.20، total ديال les cotisations اللي كيخلص المشغل بين CNSS و AMO هي 632.7، و total ديال part patronale و part salariale هي 834.90. هنا كما قلنا تقدروا تدخلوا اي salaire brut ولكن ما يفوتش 6000 درهم. Cotisation CNSS، cotisation AMO، au total. فغنخلي لكم في ال description هاد ال fichier Excel، تيليشارجيو غيعاونكم بزاف باش تفيريفيو les bulletins ديالكم، باش تعرفوا نتوما شحال كتخلصوا والمشغل شحال كيخلص. وفي الاخير كنتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو تاع اليوم. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، والى اللقاء.